مساء الخير عليكم ورجعت لكم بفيديو جديد وحوار جديد من النرويج إلى مصر. النهاردة راجعة لكم من النرويج، الحمد لله وصلنا البيت بالسلامة والأجازة خلصت، وإن شاء الله بكرة راجعين الشغل. بس النهاردة بصراحة أنا راجعة عشان أكلمكم على فيديوهاتي القديمة اللي أنا بدأت بيها، لأن أنا دلوقتي لقيت إن في حاجات كتير في مصر اتغيرت، ودي حاجة بسطاني جدا جدا جدا، يعني حاجة مخلياني في منتهى السعادة. لأن أنا أول ما بدأت فيديوهاتي كنت باتكلم دايمًا عن الفرق ما بين النرويج وما بين مصر، بس طبعًا باتكلم على الحاجات الحلوة اللي موجودة في النرويج، بحيث إن إحنا كنا نتعلم منها، مش بحيث إن أنا آآ أعمل فروقات ما بين مصر وما بين النرويج، أو الفرق بين مصر وبين النرويج عشان أبيّن إن مصر وحشة أوي. لأ، أنا كنت دايمًا في فيديوهاتي كلها كنت دايمًا باقول أنا باتمنى الخير لمصر، وباتمنى إن مصر تكون أحسن بلد في الدنيا، ودايمًا كنت باتمنى إن مصر تبقى زي النرويج في حاجات كتير. مش معنى إن النرويج perfect، لأ، في كل بلد فيه الحلو والوحش، وفيه النظام الحلو والنظام الوحش، بس طبعًا النرويج من أحسن البلاد على مستوى العالم لمّا تيجي على النظام والsystem وفي الفترة الأخيرة لقيت إن في عندنا قوانين كتير نزلت جديدة، طبعًا بسطاني. زي اللي أنا سمعت في الفترة الأخيرة إن لمّا حد بيبقى سايق العربية ومش لابس الحزام فبييجي له غرامة، و أو مثلًا سايق بسرعة فييجي لك الصورة بتاعتك على SMS، فتعرف إن أنت كنت عندك غرامة عشان أنت اللي كنت سايق العربية بسرعة. والموضوع ده حلو جدًا، لإن أنا دايمًا أنا طبعًا عارفة إن في ناس هتزعل منّي عشان في ناس مش ما بتحبّش النظام، بس أنا طول عمري باحب النظام، باعشق النظام. لمّا جيت النرويج كنت مبهورة بالنظام، إن في نظام، أو إن الناس متّبعة النظام، يعني في نظام والناس ماشية عليه. ما ينفعش الناس تكسره، ما ينفعش إن أنت تبقى ماشي مثلًا في الشارع وفي قانون معيّن أنت لازم تمشي عليه وأنت تكسر القانون ده، ما فيش الكلام ده. ده اللي كان باهرني في النرويج، وده اللي كان نِفْسي إن مصر تكون زيه. ودايمًا كنت باقول اللي بيوجع أوي الفلوس. يعني هنا مثلًا إن لو أنت سايق العربية وبتتكلم في التليفون، الأول كانت الغرامة مثلًا 6000 أو 7000 كورونا، واضربهم بقى في 5، يعني لإن لو ضربتهم في 5 هيطلعوا بالمصري. دلوقتي الغرامة بقت لو مش أنت يعني لو مش بتتكلم في التليفون، أنت بس لو لمست التليفون، يعني لو لمست تليفونك وأنت سايق لمسته، ييجي لك غرامة 11,000 كرونة. فأكتر حاجة بتوجع البني آدم الفلوس. وطبعًا إن العقاب، بس هنا عشان يعني أكترية العقوبات، أو أكتر العقوبات اللي هي بتيجي ورا مثلًا إن أنت بتتكلم وأنت سايق، أو إن أنت مش حاطط الحزام، أو إن أنت بتبقى غرامة. وطبعًا بيدّوك break في الdriving license، يعني علامة في الdriving license. أنا مش عارفة هي موجودة عندنا في مصر والّا لأ بصراحة، بس ومش عارفة أشرحها إزاي، لإن لمّا بيطلع لك هنا رخصة سواقة، رخصة السواقة بتتنّيها معاك طبعًا فترة طويلة، هي تقريبًا أكتر من 10 سنين، لإن أنا لمّا خدت رخصة السواقة بتاعتي الكلام ده من 14 سَنة، لسه معايا لحد دلوقتي ولسه ما جددتش. بس كل ما بتعمل غلطة بيدّوك زي نقطة سودا في الرخصة. فدي كمان بتقلل من حاجات تانية أنا ما أعرفهاش بصراحة، يعني مش ضليعة أوي في النظام هنا لمّا تيجي عند الرخصة وعند العلامة السودا أو النقطة السودا في الرخصة. بس أنا يعني المضمون بتاع اللي أنا عايزة أقوله إن هنا كل حاجة بالفلوس، الفلوس بتوجع. فعشان كده في مصر الناس دلوقتي بتحط الحزام، يعني أنا سمعت ابن أختي بتقول لي الناس في مصر ما حدش بيسوق إلا لمّا يحط الحزام عشان بييجي له غرامة. فالفلوس اللي بتعلّم. وأنا سعيدة جدًا، جدًا، جدًا إن إحنا بقى عندنا النظام ده، وسعيدة إن إحنا بقى عندنا النظام زي ما أنا قُلت قبل كده إن الناس بتقفل بدري، لإن إحنا كنا البلد الوحيدة اللي فاتحين ليل ونهار. في كمان سمعت عن قانون جديد، طبعًا أنا لسه قارياه على النت من يومين، بس أنا مش عارفة هو حقيقي والّا لأ، لإن مش كل حاجة بتتكتب على النت حقيقية، عشان كده ما أعرفش صحة الكلام ده حقيقي والّا لأ، بس لو كان حقيقي هيبقى حلو جدًا، جدًا، جدًا. والقانون ده إن نزل قانون في مصر يمنع أي سِت مصرية تطلع بعقد برّه مصر تشتغل في كافيه، أو تشتغل
خادمة منزل أو ربة منزل، مش عارفة هُم بيقولوها خادمة منزل أو ربة منزل، بس بالEnglish يعني housekeeper. بالعربي مش عارفة بصراحة لمّا بيترجموها بيقولوها إيه، لإن أنا باكره كلمة خادمة جدًا، وضد الشغلانة دي، يعني أنا ضدها أيًا كان ستات مصرية أو ستات عربية أو ستات أفريقية أنا ضد الشغلانة دي. مش من المؤيدين لشغلانة إن يكون عندك حد في البيت بيخدمك. لو بييجي حد يساعد، لإن هنا في أوروبا في حاجة اسمها au pair، أكيد في ناس كتير عارفينها. أوكي، ما فيش مشكلة، بس ما بيعاملوهاش على إن هي خدامة أو ما بيعاملوهاش على إن هي شغالة، بيعاملوها على إن هي واحدة من البيت. يعني طبعًا مش هاقدر أشرح الموضوع ده، لإن مش ده موضوعي اللي أنا داخلة أتكلم فيه، أنا بس داخلة أتكلم إن أنا فرحانة وسعيدة إن في قوانين في مصر بدأت تتطبّق على الناس، علشان ده أول الخطوة، يعني ده أول الخطوة. طبعًا أنا حاسة هي مش فيديوهاتي طبعًا اللي عملت كل ده في مصر، بس أنا طبعًا ده إحساسي، أنا حاسة إن فيديوهاتي هي اللي عملت كده، بس طبعًا أنا عارفة إن هي مش فيديوهاتي فما تضحكوش عليَّ، بس طبعًا دي حاجة ساعداني يعني. ويا رب يكتب الخير لمصر، وإن شاء الله يكون في قوانين أكتر وأكتر، والناس تحترمها وتمشي عليها. وده كان الفيديو بتاعي النهارده، واستنوني في فيديو جديد وحوار جديد من النرويج إلى مصر.